أول سورة كاملة نزلت في القرآن هي سورة المدثر، ومن أول آيات هذه السورة وثيابك فطهر. وهذا الذي يميز الدين الإسلامي عن باقي التشريعات والقوانين الأخرى، بأن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالنظافة والطهارة بشكل دائم ودوري. سبحان الله، آيات الوضوء وآيات الطهارة في القرآن فعلا تستحق النظر والتأمل والتفكر. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. الله سبحانه وتعالى عظم شأن الطهارة، والله سبحانه وتعالى يثني على عباده اللي يحبون الطهارة ويحبون النظافة. في آية عظيمة في سورة التوبة يقول الله سبحانه وتعالى: فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. علاقة الله سبحانه وتعالى بالشخص التائب الأواب علاقة قوية جدا. وتخيلوا معي أن الله سبحانه وتعالى قارن حبه لعبد التائب بحبه لعبد النظيف الطاهر. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بالحديث الشريف الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بإسباغ الوضوء وتخليل الأصابع، ويقول: بالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. فنشوف في خصوصية هني للمبالغة بالاستنشاق. احنا نقول أن الرسول صلى الله عليه وسلم دائما يختار الأيسر، فلماذا بالغ في وصف الاستنشاق في الوضوء؟ اسأل أي طبيب أنف وأذن وحنجرة بعد أي عملية تجرى في منطقة الأنف، سواء الجيوب واللحميات وما شابه، راح تكون التوصية المشتركة في جميع أنحاء العالم أن غسل واستنشق الماء باستمرار لتنظيف هذه المجاري الأنفية. فبالحقيقة نبيك المبعوث رحمة للعالمين في الحديث الشريف: أسبغ الوضوء وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائمة، بالحقيقة يعطيك أفضل نصيحة طبية حديثة للوقاية وعلاج مشاكل الجيوب الأنفية والحساسيات وحتى أمراض البرد العادية. لبيان أهمية الطهارة والوضوء في الإسلام، اسمع حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: الطهور شطر الإيمان، أي نصف الإيمان. الصلاة التي هي عمود الدين، الصلاة اللي هي أول ما يسأل عنها العبد يوم القيامة، شوفوا أهميتها، لا تقبل إلا بالوضوء والطهارة. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. تخيل أنت في اليوم 5 مرات تغسل إيدك ووجهك ورجلك وراسك. احمد الله سبحانه وتعالى أنك على الإسلام. من سنة الوضوء أيضا سنة لا يعرفها الكثير، وهي سنة تخليل الأصابع. وفي الحديث الشريف عن الرسول عليه الصلاة والسلام: إذا توضأ دلك بين أصابع بخنصره بهذه الطريقة. والآن يأتي الطب الحديث اللي يقول لك أن هذه الفجوات بين أصابع الرجل هي بيئة مناسبة للفطريات. الفطريات تحب تتكاثر مع الرطوبة، مع المكان الظلمة الرطب، وهذا بين ثنايا الأصابع هو أفضل مكان. ومن أفضل النصائح حق اللي يعانون من مرض فطريات القدمين تينيا بيدس هي أنك تدلك بين أصابعك حتى تأخذ هذه الطبقة الرقيقة. أذكر واقعة، كان شاب مسلم وفي الجامعة، ويعني طبعا بحكم الجامعة معه يعني بنات ومعه شباب، فلفت نظرهم أنه يذهب إلى الصلاة، فكانوا يفرحون يقول هذا إنسان متدين. لكن الذي لفت نظرهم أكثر أنه يأتي لابد يحافظ على الوضوء، وهذا مما جعلهم يسألون يعني هذا ما هو الدين الذي يجعل الإنسان يغسل وجهه ويديه ويمسح رأسه ورجليه في اليوم 5 مرات. فبدأوا مناقشة وبهدوء إلى أن دخلوا في دين الله وأسلم منهم أناس، وكان هذا بمجرد النظافة يعني. في برنامج بالقرآن اهتديت قابلت واحد اسمه أمين من هولندا. هذا أمين أسلم بسبب التشريع الإسلامي بالطهارة والنظافة، وغير أمين كثير لما سمعوا أن الإسلام يدعو إلى الطهارة والنظافة والجمال علموا أن هذا الإسلام دين جميل. In general, I don't know why, but white Europeans in general have like a superiority complex, and they view outsiders and especially Muslims as in a very negative light. And
when I got to know Muslims, they were the ones that actually taught me how to be clean. And at-tahara was for me, I mean, as I said, the fitra, it's inside, loves cleanliness. And especially the Muslimin, they put great importance on this, and that was one of the things that attracted me to it. Yeah. والله أعظم وأكبر رسالة نحن في حاجة لها كمسلمين في بلاد الغرب هو أن غير المسلمين لا ينظرون للإسلام من خلال القرآن ولا من خلال أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، إنما ينظرون للإسلام من خلال سلوك من يعيشون معهم في المطعم، في المدرسة، في العمل، جاره في المنزل. فحري وأمانة في أعناقنا أن نحافظ على هذا الدين ونكون نموذجا. العمل، الصدق، الأمانة، النظافة، مثل هذه الأشياء فهي مسؤولية كبيرة جدا جدا، والناس يسمعون بأعينهم عندما يرون هذه السلوك، فهي أكبر تأثير. الإسلام يأمر بنظافة الفم على وجه الخصوص. تخيل معي أنت فقط بالوضوء للصلاة تتمضمض في اليوم أقل شيء 15 مرة. فديننا سبحان الله أعطانا فائدة في الوضوء أن احنا نتمضمض 5 مرات في اليوم، أو مو 5 مرات، 5 مرات نتمضمض، لكن في كل مرة ممكن نتمضمض أكثر من مرة، وهذا شيء له فوائد كثيرة على صحة الفم، يشيل بواقي الأطعمة من بين الأسنان، وأيضا يقلل من حمضية الفم، وحمضية الفم هي السبب المباشر في تكون مشاكل الأسنان مثل التسوسات. People say that the mouth is the gateway to the body. So without having a healthy mouth, it's impossible to have good general health. Because the plaque, the germs in our mouth, if they stay too long on our teeth, they can cause problems. One thing they do is they cause tooth cavities. كثير من الدراسات شافت أن هناك أكثر من 500 نوع من البكتيريا موجود في الفم. 500 نوع. وتعيش هذه الأنواع الكثيرة من البكتيريا في حالة صحية وسليمة ومتوازنة إذا اعتنينا بصحة الفم. But they could also cause gum inflammation, and that gum inflammation could lead to inflammation in other parts of the body. سبحان الله، تلقى هذه البكتيريا جانب ومدخل إلى الأوعية الدموية وإلى الدم، وتسبب مشاكل ثانية في الجسم. وأثبتت الدراسات أن هذه المشاكل ممكن تكون على شكل أمراض في القلب، أمراض في صمامات القلب، أمراض في الأوعية الدموية. That there's a connection between inflammation of the gums and inflammation of the lining of some of our arteries, including the arteries around the heart. ومن سنن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يحب السواك، فقال عليه الصلاة والسلام: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. هل هناك تشريع في العالم يأمر بنظافة الفم فقط غير الإسلام؟ اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام. احنا عشان نعرف أهمية السواك لازم نعرف أن الرسول عليه الصلاة والسلام وصى بالسواك وأن نستاك من قبل 1400 سنة. يمكن الناس ما تدري أن الفرشاة بشكلها الطبيعي تم اختراعها في أوائل يمكن 1930، ومن هنا صارت طفرة الاهتمام في الأسنان وطريقة التفريش السليمة، ولكن قبل 1400 سنة هذا الشيء غير موجود. لكن سبحان الله الأبحاث لما حللوا هذا المسواك شافوا أنه يحتوي على عديد من الشغلات اللي لها علاقة مباشرة بصحة الفم. تطابق العلم الحديث مع كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن السواك مطهرة للفم ومعقم للفم من الجراثيم، هذا بحد ذاته إعجاز نبوي. النبي عليه الصلاة والسلام ماذا قال عن السواك؟ قال عن السواك أنه مطهرة للفم مرضاة للرب صلى الله عليه وسلم. أعطيك أمثلة. لقوا أن المسواك يحتوي على معادن لها فوائد رئيسية بتكوين الأسنان، على سبيل المثال في فلورايد، ومن المعادن الأخرى أيضا وجود الكالسيوم ووجود الفسفور. أيضا هناك مادة سبحان الله موجودة في السواك وجدوا أنها مضادة للبكتيريا اللي هي الBITC أو البنزل ايزوثايوساينيت. ومن الشغلات اللي لقوها أيضا في السواك، وهذه جميع أبحاث مسجلة وموجودة، فيتامين سي. لقوا أن المسواك يحتوي على الفيتامين سي وهو يساعد أيضا في التئام الجروح والتئام اللثة. لقوا أن في سيليكيت أو مواد السيليكا، وهذه تضاف في بعض المعاجين لتحسن من خاصية إزالة البقع من على الأسنان، وأيضا تساعد على تبييض الأسنان. وأختم في شغلة، أن السواك لقوا فيه أيضا سبحان الله
مواد عطرية تضيف على صحة الفم ورائحة زكية توخرك عن سبحان الله رائحة الفم الكريهة. سبحان الله، لما تقرأ أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الطهارة والنظافة تحمد الله سبحانه وتعالى على أنك مسلم. جاء الهدي النبوي متوافق مع فطرة الإنسان السليمة. اسمع هذا الحديث الجميل، يقول عليه الصلاة والسلام: 5 من الفطرة: الختان والاستحداد وقص الأظافر ونتف الإبط وقص الشارب. كل إنسان على وجه الأرض فطرته يحب هذه الأشياء، فجاء هدي النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم متوافق لميل الإنسان لهذه الأشياء السليمة. من سنن الفطرة إزالة الشعر في منطقة الإبطين، ووايد ناس يسألون إحنا ليش يعني نعرق يعني أكثر مكان هي يعني منطقة الإبطين؟ هناك سببين، السبب لأن منطقة احتكاك، يعني هو بين ثنايا الجلد والاحتكاك يزيد الحرارة فيزيد العرق، إفراز العرق لتبريد هذه المنطقة، لكن أيضا هناك في منطقة الإبطين نوع يعني مميز من الغدد العرقية تسمى أبوكراين جلاندز، فالبكتيريا الجلدية تحب هذا النوع من العرق وتكسره بسرعة فتنتج الرائحة. صدق إذا قلت لك أن العرق عند الإنسان لا رائحة له إطلاقا، وأن سبب هذه الرائحة ليس العرق وإنما البكتيريا الجلدية التي تحلل بروتين العرق فتنتج أحماض فينتج عنها رائحة العرق. فإزالة الشعر في منطقة الإبطين هي وسيلة فعالة جدا لتقليل العرق وريحة العرق بصورة كبيرة جدا. إن كان الإسلام علمنا النظافة والطهارة، فكيف هو حال الغرب مع النظافة في العصور الماضية؟ أن المسلمين في الأندلس كان لهم إبان الحكم الأموي 900 حمام، وفي عهد المنصور بن أبي عامر بلغ عدد الحمامات العامة 3773 حماما عاما. وبالمقارنة بين أوضاع المسلمين في تلك الحقبة وبين أوضاع الأوروبيين، ففي لندن مثلا وفي باريس كانت الطرق غير مرصوفة والمياه القذرة تسير في الشوارع وتختلط مع المياه العذبة وأصابت الناس بأوبئة شديدة، وكان ذلك حتى عام 1850 للميلاد. الله سبحانه وتعالى يأمرك بالوضوء والطهارة، ومع هذا يغفر لك ذنوبك من رحمته سبحانه وتعالى. حديث النبي عليه الصلاة والسلام واضح كما قال عليه الصلاة والسلام: إن العبد إذا توضأ فغسل وجهه ويده ورجله تتساقط الذنوب من الوجه واليد والرجل حتى يخرج نقيا من الذنوب. بل اسمع معاي إن أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ميزتهم يوم القيامة بوضوءهم. يقول عليه الصلاة والسلام: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء. يعني ميزتنا يوم القيامة بإذن الله عز وجل بنظافتنا وطهارتنا. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هناك كتب كثيرة ومجلدات فقط في فقه الطهارة علمنا فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل تفاصيل حياتنا. النظافة والجمال لا يعني الكبر والخيلاء. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال الرجل: يا رسول الله، إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله جميل يحب الجمال. الله سبحانه وتعالى يحب الجمال، ولكن الكبر بطر الحق وغمط الناس، أي ازدراء الناس. لا تبالغ في شراء ملابسك وحاجاتك، اجعل دائما قاعدتك في الشراء هذه الآية العظيمة: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون، تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود
وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود.